السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم. بعد ما خلصنا 3 4 فيديوهات بتوع التكنيكس لما يحصل لكش ديتكشن في الموقع، أعتقد إن إحنا كده وصلنا لنقطة مهمة جدا، هي إن أنت بقيت عارف كل حاجة. بقيت عارف إن أنت إزاي تسحب الداتا من المواقع الاستاتيك، إزاي بتسحب الداتا من المواقع الدايناميك، إزاي بتسحب الداتا من المواقع الدايناميك التقيلة، محتاجة أنتي بوت ديتكشن، ومحتاجة تكنيكس كتير قوي بتخليك تسحب الداتا من أي موقع. وصلنا هنا المرحلة بقى في الآخر كده بنقفل التاتشات الأخيرة نحطها علشان نظبط الكود بتاعنا، أو من الآخر نظبط السكرابر بتاعنا. الكود كده كده متظبط. إيه هي؟ آه الدرس بتاع النهاردة هنشرح حاجة مهمة، وهي عملية جدولة. هي deployment، تعمل scheduling. يعني نفترض مثلا إن أنت دلوقتي عندك موقع عندك موقع مثلا مقارنة أسعار عملات، مقارنة أسعار الذهب. الذهب دلوقتي سعره في طالع ربنا. المهم، دلوقتي انت عندك المواقع دي، المواقع اللي انت بتبقى محتاج تسحب منها داتا بشكل يومي، وحاجات فيها متغيرة. طيب، انت دلوقتي اكيد مش هتصحى مثلا كل يوم الساعة 5 الصبح هتعمل رن للكود بإيدك. وراك أشغال تانية، وراك أكواد تانية بتكتبها، وراك كليتك، وراك جامعتك، وراك شغلك، أيا كان اللي وراك. فأنت دلوقتي محتاج تقول، أنت محتاج إن الكود يشتغل عندك كل يوم الساعة 7 مثلا، محتاجه يشتغل كل يوم حد الساعة 5. أعرف إن إحنا محتاج الكود يشتغل كل يوم حد الساعة 5 الساعة 4 يوم كذا في الشهر شغله لك. طيب، الكلام ده مفيد؟ طبعا مفيد. الكلام ده بيوفر وقت؟ طبعا بيوفر وقت. طيب، بنشغل الموضوع ده ازاي بقى؟ والله احنا عندنا طريقتين. الطريقة الأولى وهي اللوكال، احنا بنشغلها على الجهاز بتاعنا. وإن الجهاز بتاعنا هو اللي شغال، الجهاز لازم يكون موجود عندك، لازم يكون قدامك، لازم الجهاز يكون. طيب لو الجهاز قفل، السلام، آم، هيشتغل معاك غير لو الجهاز شغال. طيب الطريقة التانية بقى هي كلاود. لا دي عادي، دي شغالة معاك، الجهاز فاتح شغال أصلا خالص، الطريقة تشتغل معاك. طيب عشان ما نضيعش وقت، خلينا دلوقتي نروح على أول طريقة، وهي بنشغل ليه سكيدجولينج، سواء على لينكس أو ماك. وهنشرح على فكرة طريقة اللينكس أو ماك، كمان هنشرح طريقة الويندوز ازاي بنعمل الكلام. ماشي، من الآخر أنت بتعمل ألارم احنا عندنا في الماك او اللينكس حاجه اسمها كرون. كرون ده عباره عن جدول المواعيد بتاعك، عباره عن المنبه بتاعك انت بتحط فيه لستة المواعيد بتاعتك. وبالتالي بعد ما تحط فيه لستة المواعيد بتاعتك دي بيشتغل لوحده خالص. هنشرح اول حاجه فيه. احنا محتاجين الكود بتاعنا، فاحنا ممكن نروح هنا كده، ده الفولدر اللي احنا حاطين فيه الايه، ال- آم، السكريبتات بتاعت الكورس كله. فهنخش على الباور شيل هنا. طيب دلوقتي اللي انا شغال عليه ده السي ام دي والباور شيل بتاع الويندوز عادي. ازاي اشتغل على لينكس جوه الويندوز او جوه التيرمينال بتاعت الويندوز؟ انت ممكن تروح على مايكروسوفت ستور، تمام، بالشكل ده. بعد ما تدخل على مايكروسوفت ستور، يا اما تحمل كالي لينكس، او تحمل اوبنتو، يعني بالمنظر ده. وانت دخلت هنا وكتبت، دخلت هنا كده كالي. اه بص، كمله. انت كده بقى معاك الكالي لينكس او الاوامر بتاعت اللينكس موجوده معاك على الويندوز، شغال عن طريق حاجه اسمها الدبليو اس ال. نفس الكلام برضو بالنسبه للايه،
بالنسبه للاوبنتو موجود معاك، بتقدر تثبت اي نسخه منه، بنشغلها بنفس الطريقه. طيب انت بتقول لي الحل ده ليه؟ علشان مثلا لو واحد ما عندوش فيرتشوال ماشين، وانا شايف ان ده الطريقه دي احسن من الفيرتشوال ماشين 20 مره. هي بتوفر عليك مجهود كبير لو انت الجهاز عندك مثلا عدد الرامات بتاعته قليله، المساحه بتاعته قليله، فمش من المنطقي ان انا اوزع رامات. مثلا واحد عنده رامات 8 جيجا، مش من المنطقي ان انا اوزع 4 جيجا رام على الويندوز و4 جيجا رام على الفيرتشوال ماشين، مش هيشتغل حاجه. بعتبر كده انا بهدر الموارد على الفاضي. تمام. وبرضه في حاله لو انت ما عندكش مساحه ان انت تثبت نسخه لينكس منفصله على الجهاز، او انت يا عم ما بتحبش نسخه اللينكس خالص، ولا بتحب ماك، ولا بتحب اي حاجه من الكلام ده، بس انت عايز تشغل اللينكس مع الايه الاوامر بتاعه الويندوز والدنيا بتبقى تمام، فحملت الاوبنتو او الكالي. شوف بترتاح في ايه، انا عن نفسي بحب الكالي. وظبطت الاوامر بتاعتك عليه، وكل اللي انت محتاج تعمله هنا، خلينا نشغل الانف بتاعك بره، وهنكتب بس باش. مجرد ان احنا كتبنا باش، فكده دخلنا على الايه، على الكالي لينكس. مجرد ما كتبنا باش ابتدى يفتح المسار بتاع الكالي لينكس. وانا كده شغال لينكس. طيب خلينا نرجع تاني بقى. الاداه اسمها ايه؟ الاداه اسمها كرون، فاحنا محتاج نقول له كرون تاب سلاش اي. دوس انتر. اول مره مش هيظهر لك الشكل ده، هيظهر لك بشكل مختلف. ايه الشكل اللي هيظهر لك؟ هيظهر لك المنظر ده كده، هيظهر لك كده. يعني انت اول ما تكتب الامر ده اللي هو كرون تاب سلاش اي، هيظهر لك كده، يقول لك اختار الاديتور اللي انت هتشتغل عليه. فانا شايف ان اسهل اديتور ممكن تشتغل عليه هو نانو، ولو حد منكم جاي من خلفيه لينكس هيعرف ان نانو ده اسهل اديتور ممكن تشتغل عليه في لينكس. فاحنا هندوس ايه؟ رقم واحد، دوس انتر. تمام كده، احنا اخترنا ايه؟ الاديتور ده. احنا لما نيجي نشغلها تاني هتظهر لي عندي بالشكل ده. المكان اللي احنا بنكتب فيه الاوامر، يعني من الاخر دي النوت باد. ده المكان اللي انت بتروح عارف انت المنبه اللي في تليفونك؟ بتروح على المنبه، تدوس على علامة الساعة وتختار المنبه. هو من الاخر ده انت هنا بتكتب له المنبهات. طيب طريقة كتابة المنبهات في النوت دي بتبقى عاملة ازاي؟ دي بقى اللي فيها تريك، وعايزك تركز معايا قوي في الحتة دي. بص يعني، دي كده الاول نفتح النوت باد بتاعتنا هنا علشان نحن. الصيغة او السينتاكس بتاع التوقيت اللي احنا بنحطه بيبقى عبارة عن التالي: 5 نجوم من الشمال لليمين، 1 3 4 5. عبارة عن ايه؟ 5 نجوم من الشمال لليمين. طيب اول نجمة دي معناها ايه؟ اول نجمة دي معناها الدقيقة، يبقى اول نجمة منت. اول نجمة يعني ايه؟ يعني دقيقة. من كام؟ من صفر ل 59. طيب تاني نجمة الساعة، بنظام كام؟ 24 ساعة. يعني مثلا لو انا عايز اشغله الساعة 6 المغرب هيبقى 18. لو انا عايز اشغله الساعة 5 19. عايز اشغله الساعة 8 بالليل 20، وهكذا. يبقى تاني حاجة اور. تالت حاجة يوم. رابع حاجة الشهر. طيب خامس حاجة يوم في الاسبوع. يعني ايه اليوم في الاسبوع؟ يعني سبت حد اتنين تلاته اربع خميس جمعه. طيب بتتصنف ازاي؟ قال لك بتتصنف من صفر لسته، وبدايتي حد. تاني عشان حاسك تهت مني، تاني علشان حاسك تهت مني. دلوقتي انا بكتب السينتاكس بتاع في الايديتور ده عن طريق 5 حاجات. ايه هي ال5 حاجات؟ ال5 حاجات دي عباره عن ترتيب. اول حاجه دقائق، ساعات، ايام، عدد اليوم في الشهر، وده بنكتبه من 1 ل 31. فالمفروض هنا تبقى بشكل أوضح days per month، عدد الساعات في الشهر. وآخر حاجة من 0 ل 6، ودي الأيام في الأسبوع. طب ما تخلينا نجرب مثال ونشوف هو أنا قصدي إيه.
يعني نفترض مثلا ان انا جيت كتبت كده، كتبت 0 5 نجمه. دي معناها ايه؟ دي معناها اول حاجه صفر يعني الدقيقه صفر، ساعه يعني الساعه 5. دي معناها انت هتشغل لي السكريبت اللي قدامك ده كل يوم الساعه 5. 5 دي يعني 5 دي الصبح ولا اي ام ولا بي ام؟ شغالين بنظام 24 ساعه، فدي معناها ان هي اي ام. ده انت كده هتشغل لي السكريبت ده الساعه 5 كل يوم. ما خلاص بقى، ما انا مليتش الحاجات التانيه دي، طالما ما مليتهمش معناها ان هو كل يوم شغال لي كل سلكت اول للكلام ده كله. طب ما تيجي كده نكتب حاجه تانيه، نقول له مثلا عايزك هنا 30 14 نجمه نجمه واحد مثلا. دي معناها ايه؟ معناها الدقيقه 30 14 دي يعني كام؟ يعني 2. يعني انا كده عايزك تشغل لي السكريبت ده الساعه 2 ونص الظهر. الساعه 2 ونص الظهر. مشاكل في موضوع الايام؟ مفيش مشاكل في موضوع الايام في الشهر. بس بص هنا حاطط واحد. يعني ايه واحد ده؟ بص كده على الايام هنا، قلت لك صفر يعني ايه؟ صفر يعني الحد. طيب واحد يعني الاثنين، يعني انت هتشغل لي السكريبت ده كل يوم اثنين الساعه 2 ونص. اظن ان هي وضحت اكتر كده. لما تيجي ناخد مثال تاني، مثلا مثال 40 17 نجمه 5 مثلا. هتشغل لي السكريبت ده الساعه 45 دقيقه. رقم 5 ده يعني ايه؟ قلنا صفر ساندي، واحد اثنين الثلاث، ثلاثة الأربع، أربعة الخميس، خمسة الجمعة. فأنت هتشغل لي السكريبت ده كل يوم جمعة الساعة كام؟ 6 إلا تلت. تمام. أظن إن هي وضحت كده والموضوع بقى إيه بشكل أوضح يعني قدام. طيب نكتب له بقى الكلام ده جوه السكرابر إزاي؟ ده اللي إحنا هنشوفه. هو زي اللي إحنا عملناه هيبقى بالمنظر ده. هنروح على النوت بوك بتاعتنا، هي النانو. قالها إزاي؟ بالمنظر ده، رون تاب سلاش إي. فتحناها. عايزين نكتب بقى جواها. إحنا مثلا بننزل طبعا لآخر سطر، بص على السهم لتحت لغايه ما توصل لاخر السطر. عايزين نقول له انا عايز اشغل الكود ده الساعه 5 كل يوم. يبقى الخمس حاجات بتاعتنا صفر الدقيقه صفر الساعه 5 نجمه نجمه نجمه. كده هيشغلوا لي الساعه 5 كل يوم. هنقول له المسار بتاعنا، المسار بتاع الفولدر اللي فيه السكريبت هو بيبقى كده. المسار اللي عندك بقى، يعني بتاخد المسار اللي عندك وتكتبه. انا عارف المسار، شايف انا هكتب. تمام كده الكود ده اشتغل معايا. بكتب له علامة الاند مرتين. دي معناها ايه؟ معناها لو الكود الاول اشتغل، يعني لو السطر بتاع الكود الاول اللي هو ده اشتغل معاك، روح شغل لي التاني. التاني ده اللي هو هيبقى ايه؟ اللي هو اللي هيشغل هو بايثون 3. افترض مثلا عايز اشغل مشروع البلاير ايه رايت. هتقول لي انت كده اللي كتبت هنا بايثون 3 علشان رن بايثون في لينكس بنكتبها بايثون 3. تمام. بس ونعمل سيف كنترول اكس. يس. كده انا شغلت البتاع عندي. طيب عايز اتاكد ان انا شغلته عندي، بكتب الامر ده سودو سيرفيس برون ستارت. هلاقيه بايه؟ هلاقيه طلب مني الباسورد بتاع اليوزر بتاعي في لينكس. كده انا تمام. كده انا شغلت السكيدجولينج بشكل مظبوط. اكتب اليوزر بتاعي عادي خالص. كده شغلت تمام. والساعه 5 كل يوم الجهاز هيشغل الكود. دي اول حاجه. ده بالنسبه لنظام لينكس. طيب لو انت عندك ويندوز بقى، زينا زي الطبيعي زي المتعارف عليه، اقول لك هتعمل ايه. طريقه سهله جدا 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 جدا. فخليك معايا.
طيب دلوقتي احنا ما مش شغالين لينكس وعايز تريح دماغك، الراجل بتاع ويندوز يدخل في حته دلوقتي. بس انا بقول لك انت كده كده بعدين هتدخل فيه، طالما انت كده كده بتكود اللينكس جاي. آه، خلصنا اللينكس او دلوقتي هنا على ويندوز حاجه اسمها تاسك شيدجولر. ده من الاخر زي المنبه بتاعك، زي ما كنا بنقول، بسيطه جدا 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 احنا نشغل. طبعا هنا اه بنش... اه ده بقى هو التاسك سكيدجول. ده عباره عن ايه؟ ده عباره عن جي يو اي. طبعا انت عارف ان الويندوز عندك، بس عندك الجي يو اي ده مرئيه يعني، حاجه قدام، فيجوال، فيجوال تول. بنستخدمها ازاي؟ انت بتروح على ستارت عندك وبتكتب. بعد ما تفتحه بتخش على اليمين، تختار ايه؟ كرييت بيزك تاسك. بعد ما تختار التاسك ده، انت محتاج اول حاجه ان انت تكتب الايه، اسم ماي سكراب. محتاج تكتب. بقول لك هنا بقى انت محتاج تشغل السكرابر ده بتاعك امتى؟ يوميا، اسبوعيا، شهريا، مره واحده، لما الكمبيوتر يفتح كل مره تعمل لوج اون هنا، ولا مثلا تعمل ايفنت معين او تقول له حاجه. مثلا هقول نيكست. طيب انت عايزه يبدا امتى؟ عايزه يبدا من يوم ايه؟ ساعه ايه؟ مثلا ساعه مثلا كذا. عايزه يشتغل كل يوم، كل يومين، ولا كم مره؟ طيب انت ايه الاكشن اللي انت محتاجه علشان تفتح يبتدي يشتغل؟ انت مثلا تبعت له ايميل، رساله، شغل البرنامج. برنامج. دي اهم حته بقى، دي اهم حته في الليله كلها، وهي السكريبت اللي انت بتكتبه من الاخر. فاكر انت النوتس اللي احنا كتبناها جوه البروجرام بتاع شويه، جوه الباد اللي هي بتاعت نانو. مين بقى نعمل ايه؟ بنعمل فايل اسمه رابر دوت بات. لازم على فكره بنكتب جواه حاجتين. اول سطر بنكتبه هو بنكتب آم، المكان بتاع الفينف بتاعتنا. نروح على السطر بتاعنا، نجيب الفينف، نحطها هنا تاني سطر. تاني سطر بنروح على المسار بقى بتاع البروجكت. اول سطر معايا نكتب فيه المسار بتاع الفينف بتاعتنا. تاني سطر بنكتب جواه مسار بتاع البروجكت، مش الامر هو اي سي. وفي الاخر بنشغل الايه خالص اللي هو بايثون مثلا. نفترض ان الكود اسمه، فاحنا ممكن واخدينها الاقيه وادوس ايه، دوست فينش معايا كده. يبقى انا الطريقه بتاعت الويندوز، عارف ان طريقه الويندوز ايه؟ لان هي جي او اي، يعني هي قدامك دايما. حاجه اللي بتبقى قدام عينك، حاجه اللي هي بتبقى فيجوال، اذا قدام عينك بتبقى اسهل عليك انك تفهمها اكتر من حته الاكواد، واكتر من حته الكوموند لاين، وان انت سطر سطر كود. بس الطريقتين سهلين جدا. عندك ويندوز تستخدم دي، ما عندكش ويندوز ممكن تستخدم الطريقه التانيه. والموضوع سهل خالص وبسيط. كده احنا خلصنا بتاعت بتاعت اللوكال.
بالنسبه بقى للموضوع، موضوع ويعني خلينا نشوف. دلوقتي انت استخدمت الطريقه بتاعه كرون او التاسك فيديو، حلوه، بس فيها مشكله بقى. زي ما قلت لك جهازك لازم يكون لوكال. فانت مثلا لو قافل اللابتوب بتاعك الساعه 5 الفجر وانت ظابط ان السكريبت بتاعك لازم يشتغل الساعه 5 الفجر، النور قاطع مثلا، قافل الجهاز بتاعك، اللابتوب فصل شحن، هل السكرابر هيشتغل حتى لو جه الميعاد بتاعه؟ لا طبعا. ليه؟ لان انت مش مشغل الجهاز زي ما قلت لك لوكال. طيب دلوقتي انا عايز حاجه تخليني حتى لو انا قافل الجهاز بتاعي، نت قاطع عندي، كل الظروف مهيئه ان انا ما اشغلش الكود، الكود برضو يشتغل. يبقى انا كده محتاج ايه؟ يبقى انا كده محتاج الكلاود. يعني ايه الكلاود؟ يعني انا شغال على حاجه مش موجوده على الجهاز بتاعي، انا شغال من الاخر على النت، شغال على جهاز كمبيوتر. وده معنى الفي بي اس. الفي بي اس ببساطه شديده جدا هو عباره عن كمبيوتر لينكس موجود في اي مكان في العالم على حسب المكان اللي انت هتأجره منه. يعني مثلا نفترض ان هو موجود في انجلترا، امريكا، في الهند، في الصين، في اي حته، بس هو شغال ايه؟ شغال لينكس على فكره. فدي بالك منها. فالفي بي اس شغال لينكس. تاني حاجه، الفي بي اس ده شغال في اي حته في العالم، فبالتالي يظهر عندي او يظهر عليا في حاجه. أنا من الاخر اشترك معاه. انا بروح اعمل ايه؟ انا بروح اشتريه واجره مثلا ب 5 دولار في الشهر، ب 10 دولار في الشهر. في خدمه في جوجل بتخليني ان انا اخد الاشتراك بتاعه تقريبا 50 ساعه في الاسبوع، يعني انا ليا 50 ساعه استخدمه. وفي رايت اب لطيفه جدا عملناها عن الموضوع ده. ممكن ان انا اسيب لكم اللينك بتاعها دلوقتي، هدور لكم عليها. انا رايت اب مهم عن الموضوع ده دلوقتي، خلينا نجيبها. أوكي؟ تمام. الرايت اب دي من الاخر بتخليك زي ما قلت لك من الصفر تروح تجيب في جوجل بي بي اس. تمام. دي خدمه كده بتقدمها، تديك 50 ساعه في اليوم ان انت 50 ساعه في الاسبوع سوري، ان انت تستخدم الفي بي اس بتاع جوجل ببلاش، غير ما تدفع عليه اي فلوس. اللي عامل الرايت اب دي طبعا باشمهندس عبد الرحمن صبري، البيت بتاعي، عاملين كل. فما شاء الله عليه، شارح فيها كل حاجه بالتفصيل. ازاي تروح على الموقع، ايه الاكواد اللي تكتبها، ازاي تشغلها عندك في التيرمينال. هو البي بي اس بتاع جوجل ده هو جي يو اي برضه، انت بتروح على الويب سايت وقدامك الواجهه والتيرمينال جوه البراوزر. بس انت دي حاجه طبعا مرهقه جدا، فانت عايز التيرمينال بتاعتك تبقى مدمجه في التيرمينال بتاعت اللينكس عندك، او الدبليو اس ال بتاعك اللي موجود عندك في ويندوز، اللي انا قلت لك ازاي تشغل كان لينكس او بنته على الويندوز. تمام. فحاطط لك كل حاجه، آه، اللي انت بتستخدمه ايه مميزاتها، ايه عيوبها، ازاي بتحملها، ازاي بتسطبها، ازاي بتعمل كل حاجه من الصفر، من الصفر لغايه ما تعرف تشغلها، ما فيش لك ان شاء الله. تمام. وطبعا دي اللينكات بتاعته طبعا، شغل جامد جدا جدا على لينكد. تمام. المهم خلينا نرجع تاني. كده احنا عرفنا يعني ايه في بي اس. ففكره في بي اس يعني ان احنا بنأجر كمبيوتر. ده كمبيوتر شغال 24 ساعه ما بيقفلش، فانا بروح أأجره علشان اشيل دماغي من الليله دي. لكن ازاي بتجيبه من غير فلوس كمان؟ معاك 50 ساعه في الاسبوع. على فكره 50 ساعه ده رقم كبير جدا لوحدك، او انت مش عارف، الرقم ده يبقى كافي جدا جدا عليك. دي اول حاجه. طيب بتاخد طبعا الاي بي وبتاخد الباسورد وبتشغلهم عندك. تشغل بقى الفي بي اس بتاعك على الجهاز، بتثبت عليه الفينف بتاعتك، بتشغل الجيت هاب بتاعك، بتثبت عليه الريكويرمنت، بتثبت عليه كل حاجه. انت بتثبت عليه من الصفر لغايه اخر بروجكت موجود. تمام. برضه لقيتك دماغك فتحت معايا، هل الطريقه دي منطقيه؟ ان انا مع كل بروجكت
بثبت الكلام مانيوال. انا مع كل حاجه بثبت الكلام مانيوال، ريكويرمنت مانيوال، بايثون مانيوال، انف مانيوال. طب انت افرض يا عم الناس، انت دلوقتي شغال لبروجكت واحد، انت فريلانسر، فانت اشتغلت على الجهاز بتاعك، بايثون اللي عندك مثلا 10.5، بس اللي عند الراجل اللي قدامك دي 11.3، هيشتغل. هيقول لك النظام بتاع بايثون اللي عنده غير متوافق مع النظام بتاعك، وهتروح جاي باعت له الكود، هيقول لك مش شغال عندي. تقول له ازاي ده هو شغال عندي انا؟ وعلى فكره الموضوع ده حصل معايا، وحقيقي كنت شغال مع عميل. المهم اللي حصل ان كان في مشكله عدم توافق اصدارات في الكاتب ما بينه وما بين. المهم كتير جدا، كان الميديا سكرابنج كل منصات السوشيال ميديا، فانت تخيل البروجكت ضخم قد ايه. وحصل المشكله دي، طبعا ساعات بنحل المشاكل، وقعدنا ايام علشان نحل الموضوع ده، بس لقينا الحل فين؟ اسمها الدوكر. حاجه اسمها ايه هو الدوكر ده؟ اخر، لو انت ما تعرفش يعني ايه دوكر، بسطه لك بشكل بسيط. الدوكر ده من الاخر عباره عن حاويه كده. السكرابر بتاعك افترض ان هو عامل زي الدواء اللي جاي على باخره، تمام؟ فكل حاجه جوه الكونتينر ده هو الكود بتاعك. يعني انت من الاخر بتعمل ايه؟ انت بتعمل انفايرمنت جوه الدوكر دي، بتحط فيها اصدار البايثون المناسب للكود، الريكوايرمنت المناسبه للكود، اي اداه استخدمتها في الكود، كل الحاجات المناسبه ان الكود يشتغل. وبتعمل ايه؟ بتبعت الحاويه دي اللي هي بتاعت الدوكر، الكونتينر بتاع الدوكر ده للراجل باصداراته بحاجته بشغله بماله، فيشغل الاصدار بتاعه بتاع الدوكر عنده. خلاص، كونتينر اشتغل عنده بنفس الحاجات اللي الكود يشتغل بيها. خليني اوضحها لك بشكل اكتر. نفترض مثلا ان انت عندك هنا الكود بتاعك شغال البايثون 3.10، والريكوايرمنت بتاعتك كذا، وكل حاجه شغاله. فدلوقتي دي الامكانيات اللي انت محتاجها علشان تشغل الكود بتاعك. اصدار البايثون عندك 3.9، واصدار البايثون عند الراجل ده 3.12، وانت بعت له الكونتينر ده. ايه اللي هيشتغل؟ اللي هيشتغل 3.10. ليه؟ لان هو جوه الكونتينر، فهو هياخد الكونتينر زي ما هو من عندك، هيشغله زي ما هو من عنده، حتى لو اصدار البايثون عنده على الجهاز مختلف. حتى لو اصدار البايثون عنده على الجهاز مختلف، وعنده ادوات تانية، وعنده شغل تاني، بصوش الكلام ده، انت من الاخر بعت له الحاجه زي ما هي، متغلفه متامنه، فهيشغل الكونتينر. تمام. دي كانت ببساطه يعني ايه دوكر، ويعني ايه فرق ما بين اللوكال. هل ممكن ان احنا نتعمق في الموضوع ده قدام اكتر؟ ممكن ان احنا في اكتر، وان احنا نشرحه بقى بشكل عملي اكبر، بس انا حبيت ان انا اديك نبذه معرفيه. معلش، هلخص الحته دي تاني علشان عارف ان هي بتبقى صعبه شويه. يعني ايه في بي اس؟ في بي اس ده عباره عن، من الاخر، انا بروح اجر كمبيوتر في مكان ما في العالم، الكمبيوتر ده بيبقى شغال 24 ساعه، فانا كده كده ريحت دماغي. من الاخر الكلاود بتاعت ايفون، الكلاود بتاعت جوجل، الكلاود بتاعت امازون، او على فكره اشهر شركه بتاجر الموضوع ده او بتعمل حوار الفي بي اس هي امازون ويب سيرفيس، دبليو اس، اللي كان فيها مشكله من كام يوم، وقعت السيرفرات بتاعت. طبيعي لان الناس كلها بتستخدم سيرفرات منها. تاني حاجه، يعني ايه دوكر؟ دوكر ده بيحل لي مشكله عدم توافق الاصدارات ما بين جهازي وما بين جهاز العميل. ليه؟ لان انا ببعت له كونتينر، الكونتينر ده فيه الكود بتاعي باصداراته، كل حاجته بحاله بماله، بيروح يشتغل عندي زي ما يشتغل على الجهاز بتاعي، هيشتغل على الجهاز بتاع الراجل اللي قدامي. كده ابقى حليت المشكله دي من جذورها، ولا دخلت نفسي في مشاكل ولا الكلام ده. ومن الاخر طريقه احترافيه اكتر. لو العميل اللي قدامك شاف ان انت محترف في الحته دي، ان انت حريص ان انت تقدم الشغل بتاعك باحسن طريقه ممكنه، هيبقى لونج تيرم موجود معاك، وهتبني ثقه معاه. فده اللي احنا محتاجينه. اعتقد كده خلاص شرحنا الفيديو ده بما فيه الكفايه، عمقنا في كذا حاجه، وكان مليان معلومات بصراحه. فانت محتاج كوبايه الشاي بتاعتك وانت بتتفرج على الفيديو ده، لان طويل جدا. فاضل لنا ايه؟ فاضل لنا كام بروجكت خفيف كده هننقنق فيهم
في بقيه الكورس. وبس. ده كان كل حاجه عندنا النهارده. ان شاء الله في فيديو جديد. السلام عليكم.